وهو أن من خصائص خرق العادات ما كان يعرف بقلب الأعيان. قلب الأعيان تحويل عين الشيء إلى عين آخر. مثل ماذا؟ مثل الجذر الذي أمسكه رسول الله صلى الله عليه وسلم من الخشب فهزه فاستحال سيفا قويا صلبا. هذا قلب عين، تحولت مادة الخشب إلى صلب، إلى معدن صلب قوي. قال من يأخذه بحقه إلى آخر الحديث. مثل ماذا قلب الأعيان؟ مثل ما يذكرونه عن الإمام الشيخ أحمد بن حجر الهيثمي، شيخنا شيخ المتأخرين من الشافعية، الإمام الكبير المعتمد عندنا في المذهب، ابن حجر والرملي والخطيب الشربيني. لكن ابن حجر هو يذكرون أنه كان من شأنه تأدبا مع شيخه الرملي أنه بعد وفاة شيخه ترك مصر وذهب إلى الحجاز ليفسح المجال لابن شيخه أحمد بن علي الرملي، لأن الإمام ابن حجر كان الطلاب يلتفون عليه أكثر لشدة مهارته في تقنية الفقه بصناعة الفقه، فتأدب مع ابن شيخه وانصرف وأراد المجاورة في مكة المكرمة، وصبر على قلة ذات اليد فقط وحاجة وعوز، وصبر على ذلك. والإمام الرملي رحمه الله فتح الله له في الرزق ووسع عليه، فلما أراد أن يحج حج بزوجته، وأرادت زوجته بعد ما اغتسلت من الطمث أن تدخل الحمام. تعرفون الحمامات القديمة هذه التي يذهبون إليها فيها البخار وفيها، فأفرغ لها الحمام يوما كاملا، يعني استؤجر الحمام يوم كامل لتدخل زوجة الإمام الرملي. في ذلك اليوم كانت قد انتهت من النفاس زوجة الإمام ابن حجر، وأخذت فترة زوجها يربط المال قليل فقليل حتى يوفر لها قيمة دخول الحمام فرد ضمن الأفراد. فقدر الله أن تذهب في ذلك اليوم تريد تدخل الحمام، قال لا اليوم الحمام محجوز كله. محجوز كله لمن؟ قالوا لها لزوجة الرملي. زوجة الرملي. ورجعت فقلبت المجن على الإمام ابن حجر الهيثمي، وأنت تمكنتني كلام، كثرت علي الكلام، تقول لي الزهد في الدنيا وأنك عالم، وأن العالم لا ينبغي له أن يكون عنده توسع، وهذا الرملي ما هو عالم وهو من شيخك. أنا لمدة وأقول لك أريد أدخل الحمام بشق الأنفس وفرت لي قيمة نفر، وهي لما حبت تدخل الحمام أخذت الحمام كله. أنت إيش من علم عندك وإيش من فهم عندك؟ هذا ولا العلماء سواء الذي يوم معه علم سواء استأجر لزوجته وأوجع الكلام الإمام ابن حجر، قال لها قومي. قال فين؟ قال لها قومي. زجرها وقام بها إلى فناء المنزل، كان هناك بئر في فناء المنزل. قال لها ارمي الرشاء. لا تعبك بتشغلنا. قال لها ارمي الرشاء، فرمت الرشاء الدلة وقال لها انزحي الماء، فنزحت الماء فصعد وكله ذهب. بدل الأحجار ذهب بمنظر الأحجار التي كانت موجودة. قال لها لو أردناها لوجدناها. والآن أخيرك بين تأخذي هذا الدلو كامل لك الذهب وأطلقك وأسرحك، أو أنت بنفسك ترمين هذا الذهب في وسط البيت ولا تعاتبيني بعد الفقر الذي أنا عليه. نظرت إليه هكذا ورمت بالدلو، قالت الذي يأتي بالذهب أحب إلي من الذهب. ومع ذلك زعجت قلب الأعيان. تحصل من باب المعجزة وتحصل من باب الكرامة، لكن من أعجب وأغرب وأرقى وأنقى وأبهى وأبهج معاني قلب الأعيان، قلب أعيان التجليات الإلهية. كيف قلب أعيان التجليات الإلهية؟ تجلي الإلهي كيف يمكن يقلب عينه؟ يقلب عينه. كيف هذا الكلام؟ ما معناه؟ عندما آوى
مضى صلوات ربي وسلامه عليه إلى البستان، إلى الحائط، بعد أن رماه أهل الطائف أو كفار الطائف بالأحجار، وتوجه إلى الله بالدعوات التي تعلمونها: اللهم لك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي، إلى آخر الدعاء الشريف. تعرفون أن ملك الجبال نزل وقال: اطبق عليهم الأخشبين. ماذا قال سيدنا محمد؟ قال: لا، فإني أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من ينصر هذا الدين. السماء تهتز لدعوته وأنينه صلى الله عليه وسلم وألمه، فينزل جبريل ومعه ملك الجبال، ويقول أن هذا ملك الجبال يستأذن أن يطبق الأخشبين على كفار مكة الذين أذوك كل هذه الأذوة الأذية وألجأوك لما ألجأوك. هذا سيف جلال سلم لسيدنا محمد صلاحية. لو أمرت الآن نطبق الجبل نموت كل كفار في مكة هؤلاء نفنيهم. هذا سيف جلال إلهي رباني. فإذا بتجلي الجلال الإلهي سيف الجلال ما أن يسلم إلى سيدنا محمد حتى يستحيل إلى محض جمال. سلم سيف جلال فاستحال محض الجمال. ذاك تجلي جلال، فإذا به ينقلب إلى مجرى جمال. إيش مجرى الجمال؟ الرحمة المحمدية. إيش مجرى الجمال؟ طلب الهداية للجيل الثاني من هؤلاء الكفار الذين يؤذونهم، أن يخرج الله الثاني والثالث والرابع من أعقابهم من ينصر هذا الدين. هذا معنى راقي من قلب الأعيان. من أين جاء هذا المعنى؟ جاء من سر اللجاء الذي في القلب الشريف. سر اللجاء الذي في القلب الشريف أنه قال: اللهم إني أشكو إليك، وفي رواية إليك أشكو. اللهم إني إليك أشكو. فشكا إلى الله، لم يشكو إلى مخلوق ألمه وحاجته وحزنه. إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي. حتى لما ذكر أذى الناس ما قال وإهانة الناس لي، ما اشتكى الناس، وهواني على الناس، أنت رب المستضعفين وأنت ربي، إلى آخر الدعاء. فهو لم يشكو إلى مخلوق ولم يشكو مخلوقا، لا شكا إلى المخلوق ولا اشتكى من المخلوق، بث شكواه منه إلى الله. فلم يشكو إلى مخلوق ولم يشكو مخلوقا. فهذا الحال المحمدي العالي اتصل فيه هنا قلب أعيان التجليات الإلهية بقلب عين تجلي الجلال إلى تجلي الجمال، ثم يظهر في يوم القيامة، تظهر ثمرة ذلك عندما يشتد الجلال الإلهي. لمن الملك اليوم؟ الأنبياء كلهم يرتجفون، الأنبياء فمن دونهم يرتجف، ويشتد الكرب على الخلق. والمولى يقول: أين الجبارون؟ فين الظلم؟ أين الملوك؟ يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. المأذون له بإذن الرحمن سيدنا محمد أول من يتكلم. كلكم يعرف حديث الشفاعة في البخاري وغيره، حديث متواتر. لما يذهبون سيدنا آدم، سيدنا نوح، سيدنا إبراهيم، سيدنا موسى، كلهم يقولوا لست لها، خوف جلال. لكن سيدنا محمد يقول أنا لها، عنده قلب الأعيان، مجلى جلال، فيسجد سيدنا محمد. ماذا يقصد؟ ما أن يسجد سيدنا محمد حتى يستحيل الجلال جمالا. أنت تتكلم عن إيش هنا؟ عن قلب أعيان التجليات الإلهية، مظاهر الصفات الربانية، مش قلب أعيان حجرة ولا مدرة. يستحيل الجلال جمال. يا محمد ارفع رأسك، سل تعطى، اشفع تشفع. يقول: فأحمد الله عز وجل بمحامد لا أعلمها الآن يلهمنيها في ذلكم الموقف. يقول الحبيب عمر بن الخطيب حفظه الله، يقول هذا من العجائب، الموقف موقف جلال وهيبة وخوف. لما يتكلم سيدنا، لما يسجد سيدنا محمد يتحول إلى موقف إلهام. يقول يلهمنيها، يتحول الجلال إلى ماذا؟ إلى جمال. هذا المعنى
من قلب الأعيان باب مفتوح ومجلى لأرواح وقلوب تتعشق الجمال، القلوب التي تعجن أرواح أصحابها بالجمال، فلا يبقى للقبح فيها مكان، لا قبح محبة الدنيا، ولا قبح الحسد، ولا قبح البغضاء، ولا قبح الكبر، ولا قبح الإصرار على المعصية، ولا قبح طلب المنزلة لدى الخلق، ولا شيء من أنواع القبح هذه، ولا قبح احتقار المخلوقين أو الانتقاص من الناس. إذا تطهرت البواطن من هذه أنواع القبح أشرقت أنوار الجمال من روح المؤمن على جنباته كلها، ويصبح المؤمن هذا قطعة جمال إلهية، روحه فيها ملؤها الجمال، حشوها الجمال، قلبه يتفيض بالجمال، نفسه تجملت بالترقي إلى النفس المطمئنة الراضية المرضية الكاملة، عقله تفكره كله في الجمال، سره مرآة لمشاهدة الجمال، ذاته أصبحت جمالا يسير في الأرض، فإذا مشى ينظر إليه الناظر يهفو قلبه إليه، الكافر ينظر إليه يسلم، العاصي ينظر إليه يتوب، ضعيف الهمة ينظر إليه تنتهض همته، ما الذي رأوا فيه؟ سر تجلي الجمال، وصاحب هذا الحال يرد عليه الجلال، فتحتمل ذاته ثقل الجلال الإلهي التجلي، ثم تصدر عنه أنوار هذه التجليات جمالا، تنازله جلالا فتصدر عنه لمن حواليه جمالا، ويشهد بها أنوار الجمال الإلهي الموجود. هذا قلب الآية. خلونا ننزل قليل للأرض الحين، لكن صدقوني الأرض هذه ما تحلو فيها الحياة إلا بتعلق بالسلام. إيش قيمة الحياة بدون هذه المعاني؟ أكل شرب دخول بيت الخلاء أمامنا، إيش قيمة الأكل إن ما كان التذوق لهذه المعاني، إن ما كان التطلب لهذه المعاني. صلوا على النبي. مسألة ليست الغنى والفقر، لا، ولا كثرة المال ولا قلة المال. فعل المعروف وفعل الخير ما يقتصر على المال. فعل المعروف تبسمك في وجه أخيك صدقة جمال. فعل المعروف تربت على ضعيف أو على يتيم تأخذ بيده. فعل المعروف تسامح من أساء. فعل المعروف لقمة تضعها في فم جائع مهما كانت بسيطة. فعل المعروف تفقد إنسان لم يجد من يتفقدها ولو بالزيارة ولو بالسؤال عنه. نسيته الناس وكبر وعجوز وما عاد يخرج من البيت، تذهب وتقصده تسأل عليه لله سبحانه وتعالى. أفعال المعروف ما تنتهي، ما هي مقصورة على أموال ولا هي على مظاهر. الأفعال المعروف أحوال فاعلي المعروف، اعتناء قلوبهم بمعنى فعل المعروف، تعلق قلوبهم بفعل المعروف. هذا الذي يعنيه من فعل الخير، أن يكون معنى الرحمة مستودع في القلوب. هذا يحيي مفهوم الجمال قلب الأعيان. ماذا يقلب من أعيان هذا؟ يقلب عين تجلي العقوبة الإلهية على الناس اليوم والغضب الإلهي وسلب التوفيق الحاصل للأمة والبلايا التي تنزل على الناس. يقلب عينها فرجا من الله سبحانه وتعالى عندما تكثر القلوب التي تحمل هذه المعاني. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يملأ قلوبنا بهذه المعاني وأن يحققنا بها، وأن لا يجعل حظنا منها لقلقة اللسان ولا مجرد استماع الآذان. نسأل أن يجعل لها نورا يقر في الجنان فتستجيب له الأركان.